فين الحكمة لما تحاول تحافظ على الصلاة فتفشل؟ فين الحكمة من كده مش لكده؟ ممكن يكون من الحكمة عشان أقول لك قال الله جل في علاه: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. يعني نبههم على السبب اللي هم المفروض يعبدوا الله سبحانه وتعالى عشانه، لأنه هو اللي خلقهم، هو اللي أعطاهم النعم. اعملوا آل داود شكرا، اعبدوا الله شكرا لله على ما أعطاكم. ولذلك قال الله عز وجل في سورة الزمر: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ما قالش بل الله فاعبد وكن من الموحدين وكن من المسلمين. نبه في الموضع ده على إن التوحيد أو العبادة في مقابل الشكر. يعني أنت هتعبد أو هتعبد الله عشان أنت المفروض تكون من الشاكرين، فهتعبده بالحال ده. ولذلك مستحيل إنك تكون حاسس بنعم ربنا عليك وبتشكره على النعم دي وبعدين تفشل إنك تحافظ على الصلاة.